ننتقل للفنان الشاب ميلاد يوسف، قاعد ساكت يعني مع انه دورك صحفي يعني جريء وعم تحكي شيء هيك مصمم عليه. متحدث. بتحكي لنا عن دورك ويعني ما بعرف، شفت في تواصل بين شخصيتك وانت طفل، حتى صحيح عم تبيع تفاح بس ماسك الكتاب بايدك وعم تقرا، فيه اهتمام معين بالثقافه، وكيف تطورت الشخصيه بالعمل وصداقتك مع غوار مع الاستاذ وريد؟ هو يعني هي بلشت هذا الطفل بياع التفاح، وهذا الطفل بنلاقيه دائما يعني بالطريق حتى نحن، ونشأت الصداقه وانقطعت 20 سنه. بالمقابل شخصيه تحسين عم تخف الصداقه بالنسبه لهدول الثلاثي. فبتجي شخصيه رامز يعني لما مرحله محل تحسين، وبيجي عمو غوار مثل العاده، وبصير في مثل يعني بيستغرب رامز كثير من الشيء اللي صار وهيك. بعدين بيتبنى هاي الشغله، وبيحاول انه يعني بالشيء اللي بيمسكه وهو القلم طبعا انه يكشف الحقيقه. ف ما بعرف فبيبدا بحدثني عيسى بن هشام. ايوه طبعا، سلسله علي بابا، ابناء علي بابا، وهي تجربه كثير مهمه يعني. نشوف مشهد ونرجع للحديث معك مرة ثانية. رامز، أنا مو خايف من نشر السلسلة، أنا خايف عليك أنت. هدول ناس كبار في البلد. كبار بنظر حالهم؟ لا، هدول حيتان وقادرين يؤذوك إذا خدشتهم، وأنت بتعرف إنهم واصلين ولهم أقنيتهم. طيب، أنت بتتصور إنه كل الأقنية معهم؟ أكيد لا. حال معناته في وش ضوء. لو كل الأقنية معهم أنا بقول لك إنه الحال ميؤوس منها. يا أستاذ، الناس عم تستنى مين يحاسب هالأوباش. صحيح، بس نحن بدنا نحاسبهم يا رامز، في قانون بيحاسبون. أنت بتعرف تماماً إنهم قادرين يزوربوا على القانون، ولولا هيك ما كانوا استمروا لهلا. بعدين إذا نحن ما تصدينا لهم، مين بده يتصدى لهم؟ أستاذ، مو أنتوا علمتونا إنه الصحافة هي ضمير الناس وسلاح الكلمة؟ طيب، إذا نحن ما قلنا هالكلمة، مين بده يقولها؟ خذ الكلمة اللي أنت مقدمها. حدثني عيسى بن هشام عن أحفاد علي بابا قال. إيه شو هالحكي يعني؟ أنا ما عم أحكي عن حدا معين، أنا عم أحكي حكاية بتجري أحداثها ببلد وهمي وهو سفلكونيا، وبزمن وهمي. صحيح، بس مين ما قرأ رح يفهم مين مقصود. وهذا هو المطلوب. بعدين هن ما رح يقدروا يطالونا، لأنه حتى الأسماء فيها تورية. لعبة التورية والرمز عندك يا رامز مكشوفة تماما. أستاذ، ارفض نشر هالسلسلة وهلأ بنزل بسرح بعربية تفاح، أربح لي من غلبة هالصحافة. يا رامز، برجع بقول لك أنا مو رافض، أنا خايف عليك من النتائج. نتائج من جوات الجريدة ولا من براتها؟ ليش هالسؤال؟ مشان حدد موقفي. أكيد أنا بقصد من براتها. خلاص، أنا بانتظار هالنتائج، والحياة موقف، والصوام بده يقورق.